احلى فنك. Circuit راهو تحسه خطير شويه، ويمثلوا مسلسل الدوار. تصور روحك تتعدى من البلاصة هذه. يعملوا شايح قبل لما تو الحشو. مرحبا بك خويا الباهي. نبداو circuit Star Wars مع خونا كريم. قداش فهمنا احنا كريم؟ فهمنا 200 دينار. تي ال maison d'hôte في اي بلاصة ينجم يجيك، تعمل circuit كامل ب 200 دينار. نجم تعمل demi-circuit، تعمل عنق الجمل بركة ب 150 دينار. اما عنق الجمل normalement تمشيو 3:30 نتاع العشية. كيف تبدا باش تمشي تعمل circuit كامل، تبدا ما الساعة ونص ان شاء الله، ولا ما الساعة تبدا تمشيو ان شاء الله نص نهار حتى coucher de soleil. ممكن مانيش اغنياء برشا، كرينا 4x4 وحدنا من الزز، فهمتني؟ ولا محالة تكري 4x4 في أربعة من الناس تنجم تكون خير 200 دينار. كيف يعمل لكم سوم 200 دينار، 50 كل واحد، باهي على الاخر. معناتها ال expérience تنجم تكون خير والسوم يبدا ارفق. معناتها احنا توا زوز من الناس، كل واحد تكلف عليه 100 دينار. احنا داخلين توا الحمد جريد، اكثر البلايص المعروفة بالماء السخون. الجبولات اللي مقابلينا توا تابعين سلسلة الاطلس. هذه الشبيكه اللي مقابلتنا واحة جبلية تاع نخيل. توا في المسلك السياحي بالشبيكه وين مثلوا مسلسل الدوار، مسلسل العاتي. توا باش نحبسوا هنا. هذوما les ruches de sable، وتسمى معناتها وردة الرمل. محليه هذه. Espace café هوني، تنجم تجي تعمل قهوة. العالم كامل يتفرج عليك. الله يعطيك الصحة. مبروك اخويا، عم بين مزيانه. وهكا باش نبداو ال circuit. نتصور هذوما الكل كانوا ديار بلاصة شو بقات محافظة شوية على ال charme بتاعها. بصراحة رحلة التعبة ما تستحق. ال vue هوني خرافية، اللي معناتها فارغة، مش دايرة بينا كان الصحراء. طبعا تخيل خوت المشهد انك باش تجيب من هنا بلاصة ضيقة على الاخر، معناتها تصور هذه تعدي بشر، معناتها تعدي بشر. تو تكمل ال circuit تهبط لوط. Circuit تعب على الاخر، اما بصراحة يستاهل، ممتع جدا. Enfin طلينا على واحة فيها الماء، المشهد عالمي. تصور انت في واحة وتحتك خرير المياه. هذوما handmade الكل. خذينا واحدة نحاس هكا، هذه به للروماتيزم، تنجم تشريه من عنده خويا. هذا هكا بلاصتو هوني في عايشك. هذوما تشريو من عندهم، شجعوهم، معناتها حرفيين، عباد تخدم على رواحها. ال circuit راهو تحسوا خطير شوية معناتها، فهمتي؟ تردوا بالكم على رواحكم. واحد ماهوش sportif ولا ما نجمش يطلع، معناتها فك عليه، ولا يبداش معاكم صغار، رد بالك، خاطر ال circuit راهو خطير شوية معناتها، فهمتي؟ راك فما بلايص تمشيهم ما يمشيوش فيهم. كمان بسم الله. وهكا ظروف المباشر زعما تحت في الدروج، شقيتها برور وبحور جبولات دنيا، زعما تحت في الدروج. صحتك تضحك علي انت، يضحكوا علي. هكا كملنا ال circuit normalement. رجع السلام عليكم. هكا كملنا ال circuit normalement، ça y est رجعنا منين بدينا. خونا السلام عليكم. على فكرة هذه نعرف نصنعها راه. نجبد لك جريدة انا نقول لها وش صغير اللي خدمتها. توا هذيك. إيه، تو خذها خدمها خذها. توا احنا في العصر في ال circuit الثاني، كالسياح déjà. فما زوج شلالات في تمغزة هوني، تنجم زيد تشريو تبقى من هنا الشلالات تاع تمغزة. بصراحة circuit عالمي. في المطبقة في الدقلة تفتح تعمل كويس، تعمل برشا حاجات. تنجم تاخذ دبس الرومان، دبس الرومان هذا تاع رب التمر هذا. مغرفة سكر. وهذا كاس تاي بالحشيشه الجبلية، فيه شيح وزعتر وكليل ونعناع. كاس تاي هذا هكا واحد تمرمد شوية اليوم، نربحو كاس تاي على الاخر. Normalement توا اخر نقطة في ال circuit باش نصور عنق الجمل وباش نمشيو ل Star Wars. عنق الجمل مازال قدام، اما هذه vue مزيانه على الاخر. صار مازال. تجريبي. هذا عنق الجمل، هذا عنق الجمل، نجم تصوروا مع الفناك ولا احلى فنك. تطلع في عنق الجمل تو تنجم تطلع تعمل تصاور، تنجم تتفرج في ال vue من فوق عادي جدا. كانك تدفع تخدم في البرادو، فهمتني؟ تخدم في لاند كروزر وبرادو. مرحبا بك خويا الباهي. قداش الوحيد؟ 10,000 لابس كعب. تو الجروبات الكل باش يطلع. ورش مازال الكلام مش هذا حبست بكري. ايه. عاود رجع. ممكن يشوفوا. شفته. كان ما حبست. اي والله يعطيهم الصحة. كل اصحاب. معنا مرة كمروج ما تصورتو مارسيل. décoration مازالت كيف ما هي، ان شاء الله يبقاو محافظين عليها، décoration عالمية. والله خبز الملة معناها بالواحد ولا بالحشو، ما عادش كما قبل. يعملوا شايح قبل، لما تو بالحشو يعملوا ال système نتاع المطبقة ولا الحوايج نتاعو، هذه الخبز نتاع الملة. هذا خبز الملة كيفاش يحضر، يطيب فرمات سبحان الله، يجي بعد نظيف، معناتها كيف تاكلوا ما تلقاش فيه لا trace تاع رماد لا تراب لا حتى شيء، حتى رمل ما تلقاش. الحاصل تحسه مطبقة revisitée. Okay, maybe a little bit, but we can also inside. ال coucher de soleil في عنق الجمل بصراحة هذه حقيقة ستار وورز. ال décoration اللي تراو فيها كلها هي ملوحه وخدمه تاع برشا ناس، مازالوا محافظين عليها، يعطيهم الف صحة معناتها، فهمتني؟ ولا يعطيهم الصحة، مازالوا محافظين عليها. حاجة كيف من هكا تعتبر حاجة رمز معناتها. حاجة الباهي انه خليت البلاصة هذه معناتها هذه حاجة خدمة السياحة في البلاصة هذه. وهكا رحلتنا باش تكون فات. رحلتنا حسب المنشفة تبدا من تونس لتوزر.